نحن هنا في أقرب نقطة من فوهة بركان كامبري فييخا أو القمة العجوز. هذا البركان لم يتوقف، بل على العكس فقد زاد من قوته الانفجارية. من كتر ما في حمم المسارات بتزيد، وحتى صار في تصدع في فوهة البركان امبارح الساعة 2 صباحا، يعني قبل كم من ساعة، ما اضطر طبعا إلى إخلاء مناطق أخرى. أنا بستغرب من شغلة، إنه كيف هالناس عايشين حد هيك بركان 50 سنة ولحد هلأ متعودين، يعني إنه صعب. أنا صرنا 3 أيام هون والخوف ما زال.